بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ونبدأ بالصلاة على الحبيب محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. معكم أخوكم سيدنا علي أحمد في فيديو جديد من قناة مات أونلاين، والذي سنقدم فيه الآن باك دي من الدايا سيسيون نورمال، ولكن فونكسيون دو غايتو. عندنا هذا الإكسرسيس كات مرة لكم حال ftx تقعد x موان دي بلس دي الاندكس x، يعني هو الانترفال اللي نشتغل عليه هون اللي هو منظور سكاب بلس في. أولا كيسيون قاعدة في جي دي إكس تيغال أنا جي دي إكس يعني إكس أو كاري بليس دي موان دي إلى دي إكس. كيسيون الأول كالكيل جي بريم دي إكس اللي هي ديريفي دي جي et détermine son signe. جي دي إكس عندنا ندياش إكس أو كاري بليس دي موان دي إلى دي إكس، معناش مع جي بريم اللي ديريفي إكس أو كاري اللي دي إكس وديريفي دي يسار، وموان دي إلى دي إكس اللي ديريفي موان دي سي إكس. وهذا كده عندك المتابع بدنا نضرب إكس فوق هون وإكس تحت يجينا ديز إكس أوكاي سي إكس، أو واحد المقام في عندنا ديز إكس أوكاي وموين دي سي إكس. معنا جي بريم دي إكس عاد تساوي ديز إكس أوكاي وموين دي سي إكس. أيوا جي بريم إكس تقعد زور. هون اللي ندرسو الشق الثاني من الكاسيون اللي هو déterminer le signe de G prime dx. أو comment نجبرو le signe de G prime dx. طريقة بسيطة اللي هو شنو نقولو إن جي بريم دي إكس نقولها تقعد صفر، اللي تعود عندنا دي إكس أوكاي موين دي تقعد صفر، اللي تعود إكس أوكاي تقعد دي سي دي يعني إكس أوكاي تقعد يعني إكس تقعد بليس أو موين زان. إكس تقعد موين زان هما هم دي المديفينيسيون اللي عندنا اللي هو شنو اللي قلنا نتابع عن صفر جوسكا إنفيني، مع موين زان ما هي من المديفينيسيون. ده معناه تابلو دو سين الجي بريم يعود من عند زيرو جوسكا عند جوسكا بلس انفيني. هون في كونتر دو سين دا وإلى في سين دا. كيسيون بي قال كالكيل جي دا جي دا كوما نكالكيلو بسيطة، كل إكس نقرأوه ونقصو بالها شليتو عندنا عندنا أوكاي بلس دي موين دي إلان دا وإلان دا هتقع زور، يعني عندنا بلس دي دي تعود طبعا يعني جي دا تقع. لو الشق الثاني قالناش نعدلو نعرفو من كان جي بوزيتيف والله ما هي بوزيتيف سين دي جي دي إكس جميل. الإكس بيكون جي دي إكس بنتيجة بوزيتيف بسيط. باش نعرفو هذا نقولو تابلو نعدلو لها تابلو دو فارياسيون خاصو كانها توجو بوزيتيف ولا ما هي توجو بوزيتيف. شو ليميتها عند زورو بليس يعني جبرات يعني نقولو ليميت يتعد ليميت عند زورو بليس إكس أوكاي بليس دي و موين دي إلى دي إكس. هذا يجينا عند زورو بليس دي و موين دي في موين دي بليس يجينا ليميت جي دي إكس إكس تافير وزورو بليس تعطينا بليس لانفيني، وليميتها عند بليس لانفيني يعني نجبروها ليميت إكس أوكاي إكس تافير بليس لانفيني بليس دي و موين دي إلى دي إكس. هذا تعطينا بليس لانفيني و موين لانفيني دو فورم انديتيرميني. لو فورم انديتيرميني يجينا لابدنا نغيرو الكتاب معنا وخرنا هون نوخرو هون. لو فورم انديتيرميني يجينا لنغيرو الكتاب معنا شنو معنا نوخرو إكس أوكاي كونفرتير يجينا و بليس دي سي إكس أوكاي و موين دي إلى إكس إكس أوكاي. حنا إكس أوكاي وخرناها معنا شي كامل كان عندنا ما في إكس أوكاي نقسمو هنا على إكس أوكاي هذا شي يجي دي سي بليس انفيني تعطينا زيرو والاندكس إكس تافير بليس انفيني على موديل شي هادية زيرو معناها إذا معناش زيرو يبقى عندنا بليس انفيني فا يعطينا بليس انفيني مع ليميت إكس تافير بليس انفيني بليس انفيني. تابلو دو فارياسيون يعني تابلو دو فارياسيون هون شي يعطينا هون عن زيرو و ليميتها عند زيرو بليس تعطينا بليس انفيني وليميتها عند تعطينا زيرو وليميتها عند بليس انفيني تعطينا بليس انفيني. أيوه اللي نعدلو هون تابلو فارياسيون اللي يوضح لناش
عنده فونكسيون هون دو كوانسات ما عندهاش بلس انفيني جوسكا تروا وما عندهاش جوسكا بلس انفيني. ليش تثبتنا؟ يثبتنا ان جي دي اكس اللي عملناش مشات مع بلس انفيني وقالت على تروا مع تروا وعلى بلس انفيني معناش جي دي اكس هنا ما شانجات لسي، أنا ما تغيرت إشارتها تمثل لا بوزيتيف وطلعت ما تمثل لا بوزيتيف. واضح معناش ce qui implique d'après ta validation une g de x toujours positif supérieur à 0. Alors question D شق الثاني question D montre que limite x tend vers 0 plus f de x est égal moins f. هذا بسيط. وليميت مولي ليميت x tend vers plus l'infini f de x تساوي plus f. لنقبل الأولى منهم اللي هي ليميت x tend vers 0 plus f de x. هاي اللي يعطينا ليميت x tend vers 0 plus x moins d plus d ln dx في x. هاي يعطينا 0 ويعطينا moins d هو بليس d ln de 0 بليس تعطينا moins d'infini moins d'infini c'est 0 بليس moins d'infini. عندها قاعدة شهيرة نقول l'infini على 0 تعطيك l'infini و 0 على l'infini يعطيك 0. معنى أي منفوقاني هو اللي يغلب. باختصار ليميت f de x tend vers 0 بليس تعطينا moins d'infini يساوي moins d يعطيك moins d'infini. مع ليميت x tend vers 0 بليس يعطينا moins d'infini. مع x تيكال 0 asymptote vertical asymptote vertical. أو الشق الثاني من الكسيون قال لك ليميت x tend vers plus l'infini موتور يساوي plus l'infini. الطريقة اللي أنا موتور بها شنو؟ نقول ليميت x moins d plus d ln dx في x. لماذا تعطينا plus l'infini تعطينا moins d و ln dx في x x tend vers plus l'infini يعطيك 0. هذا الشي يعطيك يعطينا هاي بلس انفيني و موان دي و بلس دي فا 0 دي 0. هاي تعطينا بلس انفيني مع ليميت اكس تاع فيها بلس انفيني تعطينا بلس انفيني. واضح. كيسيون بي montre que la droite y est égale x moins d est un asymptote oblique. ايوا باش نثبتو شنو نقولو ليميت اف دي اكس موان y اف دي اكس موان y. اش اللي يعطينا اف دي اكس هون اللي عندناش x moins d و plus d ln dx moins y اللي هي moins y اللي عندنا هون اللي هي x moins d. ليش تخلي هذه موان اللي تمشي عندك x مع x و moins d مع plus d اللي تبقى لنا اش اللي تبقى لنا ليميت x تاع فيها plus l'infini d ln dx سير x وهذا اللي يعطيك. وهذه الشهيرة ln dx سير x تاع فيها plus l'infini تعطينا 0. Limite f de x moins d est égal à 0 x tend vers plus l'infini. Donc CF admet une asymptote oblique. اللي هو دلوقتي شنو؟ y égale x moins d. أو حاب ذاك الشق الثاني اللي كنسوي كان étude la position relative. البوزيسيون relative بسيطة من تو دي اش تكبر. position relative بسيطة من تو دي اش تكبر اش تقول f de x moins y. وهذا اش يعني عندك f de x moins y دي تمشي x moins d مع x moins d تبقى كده d ln dx هي x. هذا اش يعطينا. أو هذا نمشي ندرسو إشارته نقول واش تكال صورة. هذا d ln dx تكال صورة مع ln dx تكال صورة مع x تكال أو نعدو واش تابلو هو تابلو دوسي. هذا تابلو دوسي شي يجيك هنا السوسيو اللي هو هون يجي كونت ديسندها وهون سندها. هذا معناش يجي نيجاتيف معناش لدروات وفوق ده لكل واضح. ويجينا بوزيتيف معناه ملياش لكل وفوق لدروات. هاو دو بوزيسيون ريلاتيف. كيسيون 3 كيسيون 3 قال لك montre que f' de x est égal g de x sur x au carré. f de x est égal x moins d plus d ln dx sur x. ايوا f' اللي تعود تساوي x ديريف تاعها و moins d ديريف تاع 0 و d ln dx ديريف تاع d sur x fois x moins x ديريف تاعها fois d ln dx sur x au carré. الشي يعطينا تعطينا تمشي x مع x تبقى عندنا d تبقى هنا موان d ln dx سير x au carré تبقى هنا. أو باشاش نعود لميم دوميناتير لأ يعني تكون بشكل x au carré سير
إذا باش يعود لي ميم دوميناتير دي 1 اللي نحاولو فيهاش إكس أو كاري سيد إكس أو كاري إكس أو كاري سيد إكس أو كاري تيغال 1 مغيرناش معناش لي تعود عندنا إكس أو كاري سيد إكس أو كاري بليس دي أو موين دي إلان دي إكس سيد إكس أو كاري أو عاد ميم دوميناتير معناها دا نجمعو بيناتهم لي تعوداش إكس أو كاري بليس دي أو موين دي إلان دي إكس سيد إكس أو كاري هذه إكس أو كاري بليس دي أو موين دي إلان دي إكس وموين دي إلان دي إكس لا هي جي دي إكس ce qui implique une f prime dx est égale g dx sur x au carré. Maintenant, g prime g dx f prime dx est égale g dx sur x au carré. Question 3b. Étudier le signe f prime. Étudier le signe f prime et table de variation. Et déterminer les tables de variation de f. أول شيء نعدلو نقول واش f prime dx est égale f prime dx ما قلنا انها تساوي g dx سير x au carré. هو ديسين يعني نعرفو لو معندناش دمتها مع قلت لك صار معناش جي دي اكس تساوي سوبيريور لازم نشوفو دوسو إشارتها جي دي اكس أصلا ديجا اعتبرناها ناش هي سوبيريور أزول معناش لتابل دو فالياسيون بسيط عرفنا هادي واش يعود مع تابل دو فالياسيون اللي هون هذا مو منو هذا تابل دو فالياسيون واش يعود عندناش اف بي دي اكس عندنا هون انظروا سكا بليس انفيني جي سين دي جي اف بي اللي هو سين داش سين دي جي وجي قلنا انها توجور بوزيتيف معناش معنى اف بي مولي توجور بوزيتيف مع دو فونكسيون كرواسون دونك ليميت عند زيرو معناها ديجا معناها موين انفيني وليميت عند بليس انفيني معناها بليس انفيني مع دو فونكسيون كرواسون. Question C. Montre que coupe C coupe au x à un seul point A d'abscisse bêta. نعمل السيلة شارع اللي واش نقولو comme f est continu strictement croissant et change de signe une seule fois donc f de x est égal à 0 admet une unique solution بيتا طبعا هو مقالناهاش مقالي مناش بين فقلاش باش نشرحها حتى شوني خاصو هون اش تابلو دو فارياسيون وهون لو فونكسيون كرواسون مشات عند موين انفيني جوسكا بليس انفيني معناها هوناش وهون تخيلنا اكيد نظن شانجينا تغير الاشاره يعني اش تعود هم تغيرت الاشاره كم مره تغيرت الاشاره لا مره واحده شنو كلمه عند موين انفيني جوسكا بليس انفيني ولا هي ما تغيرت كل مره واحده واضح معناهاش يشانج دو سين من سيل تغيرت مره واحده غيرت الاشاره donc ce qui implique une f de x est égal à 0 admet une unique solution. أو بيتا بيناش بين 1,47 و 1,48 بيتا هذه هي inférieur supérieur à 1,47 و inférieur à 1,48. لنوعية من الكسيون الفاعل يشغل هون تقريبا هون لذلك ما نقول فيها من الوقت خاصو تعود فونكسيون كرواسون اللي كان أصغر من ألفا اف موليت مدة أصغر من اف ألفا والذي كان أكبر من ألفا اف موليت عندهاش إلا أكبر من ألفا يصير معنا شنو معناش اف تاع 1,48 سوبيريور أ 0 و اف تاع 1,47 انفيريور أ 0 وين تعود واحدة منهم سوبيريور أ 0 الثانية انفيريور أ 0 دايرتنا نقولو كاكا انت قبل كاكاتيس اللي هو كذاك ياس نقط في الامتحان دايرت لك ودايرتو كذاك الوقت يعني انت حسبو نتوما كاكاتيس تجيبو اكيد ناش ان اف تاع 1,48 انها سوبيريور أ 0 و اف تاع 1,47 انها انفيريور أ 0 او انت واحدة من بوزيتيف والثانية نيجاتيف يثبت ناش ان اف تاع الفا تاع اف تاع بيتا بعض مع البيتا هي اللي تعطينا السوليسيون. Question 4a. On a l'équation de la tangente. En x est égal à 1. Tangente كتابة الجنرال ضايع
y تقعد اف بريم دي اكس زيرو فاكس ما زيرو بليس اف دي اكس زيرو. اولا راك نجبروهاش اف بريم دي اكس زيرو. اف بريم دي جابتني برناها بعنا اف بريم داش تعود اه كاري بليس دي وموان دي سير اه كاري، وهذه تمشي دي وموان دي، واللي تبقى عندنا اه كاري. اف بريم دي اه تعود تساوي اه كاري بليس دي وموان دي سير اه كاري. معناش اف بريم دي تساوي جي دي اكس سير اكس كاري، وهاي تعود تساوي و اف دي تعود تساوي وموان دي وبليس دي سير تحسبوا نتوما يجيبوا نفس النتائج. مع اف بريم دي اف بريم دي غادي يساوي وهاي اف دي تساوي كاري بليس دي كاري وموان دي بليس دي سير. معناش تابلو معنا ليكواسيون ديال تانجانت اللي تعود تساوي عندنا اللي تعود تساوي اكس وموان وبليس كاري وموان دي بليس دي. اش اللي عندنا دي يضربوها في الفوق والتحت مباشرة تمشي عندنا كاري مع كاري، بتبقى لنا دي وموين دي من تبقى لنا دي وموين دي سير معنا ليكواسيون دو لا تانجانت تساوي اكس بليس دي وموين دي سير. إذا عاد حسبكم باختصار ما فهم والله عشان كانوا يكتبوا لي في التعليق إن شاء الله بدون التعليق. كيسيون بي كيسيون 4 بي نرسمو هون، اخترنا نرسمو هون على التطبيق، نرسمو على في بينما عندنا نبات حال. وشوف اولا هاي كود دي سي اف شو يعني نقلبوها حتى وسؤال شو يطلع لكم ناش دو كود بيكوبي او اكس عند بيتا، وبيتا كان هو مبيناش 1,47 و 1,48 كما تراو في حال. هذا هو الكود دي سي اف. هي هذا شوي أولي نعرف لكم كود بدأ داخل اللي هواش كود تيتا دي دولات الاسيمتوت اوبليك اللي هو رمز لهم بشي شو الكود راعيه كوبي عند البوين اكس و y موان كوبي لكود او اكس. هذا هو الاسيمتوت اوبليك اللي هو دتا لين اسمه البوين تانجانت اللي هي مرات محل يديش البوين يتوشي الكود عند البوين اللي دابسيسها بعض عفوا دي دي فيرجل 71. هاي هي الفونكسيون دي تانجانت. هذا هو رسمه اخترت نرسمه لكم هون على التطبيق ان شاء الله تعودوا استفدتوا. Play. Question c'est discuter graphiquement valeur m. m plus d x est égal d ln dx. mx plus dx est égal d ln dx. معناش مع mx est égal نحولو dx وقعنا عندنا موين dx و plus d ln dx. معنى m حندورو m وحدة ناقص واحدة يتعود m dx نديفيزيو بار. إذا m تساوي موين d و plus d ln dx سير x. معنى x بليز الكتابة اللي قلنا حنا قلنا حنا زلنا ام وحدها هذه الكتابة قلناش موين دي بليس دي ال دي اكس اكس صباح عندنا حنا نكتبو بشكل تعود ام تظهر الفونكسيون اصلا على اللي هي اف دي اكس. والله هو وهون اف دي اكس ايش قالنا عن تظهر هون هي موين دي وبليس دي ال دي اكس اكس يعني خلاص كما طلع حنا الاكزرسيس اف دي اكس كتابته اللي هي اكس وموين دي وبليس دي ال دي اكس اكس. يعني احنا خاصنا داش نزيدو هون باكس تجينا اف دي اكس هون ونزيدو لها باكس تجينا لها معناها زدنا لها باكس زدنا لها باكس شي تعود عندنا اكس بليس
ام تقعد اكس وموين دي وبليس دي الى دي اكس في اكس. ايوه لان بوز نحن اجريج ام عندنا اجريج ام سمينا احنا قلنا الواش اكس بليس ام يعني اجريج ام تقعد اف تي اكس او كما ندسكتو ذي ام دسكتو بسيطة. شو لين نجبرو سي ام inférieur ou égal moins d admet une unique solution. Si m supérieur ou moins d pas de solution. ده معناه شنو؟ معناه إن تعود m أقل أو تساوي من moins d لنجبر سوليسيون واحد. معناش لذي دوات دي ام دوات دي ام دي يكوبي سي اف عند بوين واحد ولين تعود صار ام سوبيريور ا موين دي ما يكوبي كاع. واضح؟ إذا دوتوا تشوفوا كاع في الرسم. أول question 5A montre qu'elle réalise une bijection de I tangente. Comme f est continu strictement croissant c'est I et ftI est égal à J, donc f réalise une bijection f moins 1 de J est égal à I. Question B. Question de cours inhabit. Question B. Vérifiez que f moins 1 de moins 1 est égal à 1. يعني هون نزلتوا نفيريفيو هذه المادة ببساطة. نحن نعرفوا أصلا عن اف تي ان. أول شيء اف تي ان أصلا ديجا اف تي ان عندنا اللي هو ان موين دي وبليس دي إذا عندها ان سيت ان إذا عندها تقال صفر مع ان موين دي اللي هي تساوي اف تي ان تقال موان وين تعود اف تي ان تقال موان مع اف دو موان يصفر فقلنا هون اف تي اي تقال جي مع اف دو موان دي جي تقال اي اف دو موان تقال ان. هاي بتن نقيسو الشق الثاني من الكسيون واللي هو قالنا نكالكولو اف موان بريم دو موان هذا عاد يساوي ان سير اف بريم اف موان دو موان اف موان دو موان تبقى بوي تبقى تساوي ان. هاي معناها تعود ان سير اف بريم دا ان و اف بريم دا ان يساوي كم؟ يعود يساوي اف بريم دا ان يساوي 3 نصبح معناش عن اف موان بريم دو موان تساوي ان تيار. هاي خلاص المادة كاملة. Question 5C. Tracez le couple de f moins 1. Sur le couple de f de moins 1 نحن راسمين الكوب دو فونكسيون والكوب دو وات رسمته دوبليك تانجانت ليه نمحو معنا الحالة. شوف نمحو كده محينا حالة هو شوف دخلنا رسم دخلنا هو الكوب دو اف moins 1 وده نختار بوده وبوده كوب دو اف دي اكس. شو ينحو معنا كامل يبقى عندنا فونكسيون دو اف دي اكس وكوب دو اف دي اكس وكوب دو اف moins 1. شو الكوب دو اف دي اكس دخلنا نختار بوده والكوب دو اف moins 1 اللي هو خلنا شنو متعاكسين. لكن تطويل دفية يشو مطمئن على بعض. إن شاء الله تعودوا استفدتوا من الإكزرسيس. كان معكم هو سيدنا علي أحمد. استودعكم الله.